سامح بيرن. كنسل. بيكنسل. رن تاني. بيرن تاني. وبعدين بقى. كنسل. ايه ده؟ ده شكل الكلام الواد اللي قاله لي صح ولا ايه؟ انا هروح المكان وادي انا مش خسران حاجه، هجرب. هو ده بقى المكان اللي كوكو فيه. انزل النضاره عشان ما يعرفش ان انا فتحت. اتبسطت من الخروجه النهارده؟ اه. عجبتك يعني؟ اه. المهم بقى انزل انتي وانا هكلم سامح بقى ايه اشوفه عايز ايه. يا سامح. ايه يا كوكو؟ ايه انت فين؟ انا في المكان اللي بنقعد فيه. خلاص ماشي انا جاي لك. سلام. سلام.